اللهم صل على اللهم صل. يا الله اللهم صل على هذه الزهور هذه باقات الورد. اللهم صل على اللهم صل. الله يحفظك ان شاء الله. اللهم صل على محمد. تزيين ضريح الامام الحسين. تزيين ضريح الامام الحسين. تزيين. اللهم صل على اللهم صل. نحن داخل الضريح. اللهم صل. يا الله. ليش نايم على الدار؟ جيبها هنا خليها ناخذها. اللهم لك. لا لا كافي. اللهم صل. اللهم صل بحق الحسين يا الله. اللهم بحق حرمة شهر شعبان احفظنا بحفظك يا الله يا الله يا رحمن.